تعالوا نتكلم بلغة الأرقام اللي بتفضح الكارثة. السناتر في مصر ما بقتش مجرد أوضة تحت بير السلم، دي اتحولت لاقتصاد موازي ضخم بيشفط جيوب الطبقة المتوسطة. أرقام الإحصاء الرسمية بتقول مصيبة. الأسر المصرية بتصرف 247 مليار جنيه سنويا على الدروس. أيوة، الرقم صح، 247 مليار جنيه بيدفعوا كاش. الرقم المجنون ده بيمثل تقريبا 42% من ميزانية الأسر للتعليم. يعني نص فلوسك رايح على سناتر ودروس ومراجعات نهائية. طب عارفين المفارقة الكارثية فين؟ إن ميزانية الدولة الرسمية للقطاع التعليمي الحكومي كله 230 مليار جنيه. يعني اقتصاد سبوبة السناتر أكبر من ميزانية الدولة أصلا. أنت متخيل؟ طب والضرايب؟ المليارات دي بتروح فين؟ الدولة لمت ضرايب من الدروس الخصوصية حوالي 500 مليون جنيه بس، يعني شوية فكة ملاليم بتدفع عشان يسكتوا بيها أي رقابة. لما الوزارة حبت تقنن السناتر وتلم الضرايب، الدنيا قامت ما قعدتش وقالوا إن دي نهاية مجانية التعليم. إمبراطورية كاملة بتاكل اقتصاد البلد ومحدش قادر يقرب لها.